شنو اكل بيومي. قبل ما اشوفكم شنو اكل بيومي، خل بس اشوفكم ملابسي شلون صايره. اني it fits like four people. اشتريته اني قبل سنه. I'm sorry، what's up؟ but yeah، توست والبيض، لان لازم اكل توست وبيض الصبح. خلصت شغل and بركت مكان and I was like okay، لازم اكل، and just بركت هنا، فقلت okay، خلي لحم وزلاطة. بس طبعا انا طالعة and I was like okay، بدي اتمشى، وشفت مكان بالمول يبيع شامية، جبت شامية واني وماما راح ناكلها. Yeah، cheers، it's so good. مال هالبينو شوية ما بيه حرارة. لازم ناخذ ال fiber والفيتامينات، متوازن شيئا ما. فيتاميناتي عندنا multivitamin، دهن السمك and biotin. وهسه سناك اخر الليل اللي هو ال quinoa chocolate. هاي بالكينوا، في بيها fiber. حبيبتكم بتأكلون، اموت عليها guys، it's so good. اروح اكمل اكلي. هذا كان فيديونا اليوم، اشوفكم فيديو ثاني. bye bye bye.